هذيك المعجبه تلاقيت معاها مسكينه ودايره واحد الفولار ديالها وبقات بعيدة على الناس، وتا تصورت مع كل شيء، وهي تجي عندي قالت لي بغيتي نقول لك واحد الحاجه. قلت لها مرحبا. هي ما عندهاش العربيه، مسرحه، تتعيش في الالمان. قالت لي انا راه من المانيا وبقيت نعقل، وزوينه بزاف. وقالت لي انا من المانيا وهذا وراه عائلتنا كلهم تيبغيوك. شوف بدات ينزل لها الدموع. قلت لها ما قالت لي ما صدقتش انني شفتك. العياقة ديال النوم. اش غنقول لك اولدي؟ ما عندك اولدي شي وجه اللي يحشم.